بنات باعوا لي هذا الموديل يكون قطعتين، قطعة الفستان اللي أنا لابستها والبشت، بس باعي لي الشغل مال البشت شلون حلو أنيق. باعي لي قصة الردان، وأيضا بي شغل بالظهر يلبس بهالطريقة هاي. باعي لي فخامة الموديل. وهسه الجمال صار عندنا كامل، بس باعي لي تفاصيله، شوفي لي أناقته كلش حلو بنات، حتى لونه حلو هيك هتحسين مال عرايس. باعي لي شغل الردان مالته، متوفر بيه جميع القياسات وبيه عدة ألوان. عندنا اللون الأسود اللي كنا نحبه، طبعا أيضا يجي وياه فستان داخلي بيه شغل بالظهر، ووفرناه لكم باللون النيلي، وعندنا اللون البنفسجي. باعي لي شغل الظهر، يجي وياهم فستان، ومتوفر باللون العسلي. باعي لي تفاصيل الشغل مالته، كله شغل يدوي. وهذا الفستان وياه، ومتوفر باللون الزيتوني.